شو اسمك انت؟ عبد الله. عبد الله، شنو رايك بهاي الملابس مالاتك؟ حلوة. وهاي القرطاسيه؟ ايش راح تسوي هذا اللي بيه؟ المدرسة مدرسة قرطاسية. اول يوم مدرسه تلبسن القرطاسيه همين؟ عافية عافية حباب، تدلل.